سلام les filles، سلامو، j'espère تكونوا كامل ملاح كمهنين مع هذا الفيديو. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم وتنلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. قبل برك ما نبداو الفيديو تاعنا، راني نشوف بلي راهو ناقص التفاعل يعني في القناة. اذا تحبوني وتحبوني صح صح وتحبوا فيديوهاتي وراكم حابين ندير الافضل، ديروا j'aime كبيرة في الفيديو، كل فيديو تشوفوه، وباش هكا نتشجع ونزيد ندير لكم فيديوهات اكثر واكثر واكثر. Alors نبداو الفيديو تاعنا، يعني وش فيه وش ما فيهش، وش درت لكم تفاصيل فيديو، يعني التحضيرات الاخيرة اللي قبل رمضان. يعني هي التحضيرات كنت درت ال ménage وشاركت معاكم ودرت معاكم يعني ménage الكبير الكبير هذاك، mais هنا درت معاكم يعني حوايج الخفيفة اللي قبل رمضان واللي رايحة نديرها، يعني هكا التحضيرات نهائية باش في رمضان نلقى غير حاجة خفيفة خفيفه، ما نتعب روحي ما والو. هنا اول حاجة بديت عدلت البنك تاعي وشاركت معكم هذه فلورازي، هذه الريحة اللي دير 15 mille برك. البنات ما تراطوش، راهي هايلة هايلة هايلة، ريحتها روعه، بالك حتى تشموها مور التليفون تاعكم يعني وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. هذه تمسخيره برك. l'essentiel هذيك الريحة هذيك تاع القش وال meuble ريحتها ولا اروع، ماشي فوخ، ماشي publicité، كيما على بالكم ما كان حتى publicité في قناتي لحد الان. هنا راني شاركت معكم هذا المقطع تاع الفيديو يعني والخزانه كيما راكم تشوفوا هكا، دوك تشوفوا كيفاش كانت، شاركتها معكم يعني باش ما تخلعوش، تخلطوا لي المقاطع، بصح جاتني عجبتني يعني. لهنا بعد ما نظمتها، يعني انا كي ننظم الخزانة البنات ماشي تحبيش تهزي تصريح بلدي من البلدية باش تقدري تفتحيها ولا تقدري تجبدي منها حاجة، لا لا، ننظمها عادي، ما تديريش الوقت بزاف بزاف، parce que نكره نطوي القش، ندير كلش وما نطويش القش. شوفوا هنا البنات كيفاش كانت في حالة لا يرثى لها كما يقولوا. كنت نخدم غير من يشوف حمد، زعما كان كي نغسل حاجة نطويها هكا ونلوحها، ندير روحي زعما ما شفتهاش، بصح في الاخر لقيت يعني الحالة كارثة. والحاجة اللي نعجز عليها هي اني نطوي قش راجلي، ما نحبش نطويه parce que علاش؟ قشهم خفيف ماشي كيما قشنا، قش خفيف وما على باليش هكا. راجلي يلبس بزاف les survêtements، يعني نكره نطويهم، نكره الجين ثمثم، بصح les survêtements راكم على بالكم، les vestes تاع الشتا، حاله ما كلش صعيب. Alors هنا حطيت القش كامل في الارض، يعني شفتوا النتيجة. دوكا راح نوريكم كيفاش درت هذيك النتيجة، كيفاش وصلت ليها. حطيت فرغت كامل الخزانة هذيك وجبت القش هذاك الثقيل اللي ما نحتاجوش وكلش، درتو في هذا السرير تاع مايار، سرير تاع بنتي. القش كاين قش مانيش راح نزيد نلبسو، يعني درتو ثم. جبت من لهنا من الخزانة هذه جبت قش ما نحتاجوش خلاص، التركاوات تاع الصوف surtout، يعني دوكا رمضان ما نخرجش بزاف نهائيا، و même دوكا يجي الصيف، يعني يجي الجو هذاك الدافئ، مانيش راح نلبس فيستا هكا خشينه. خبيت الفيستات تاعي، خبيت كلش اللي ما نحتاجوش parce que مانيش راح نزيد نخرج في رمضان مع يعني راح ندير لكم مفاجاة راح نشوفوها ومن بعد، مانيش راح نقول لكم دوكا. مانيش راح نزيد نخرج يعني période. Alors راكم على بالي تفهموا، نتوما تفهموا بلا ما نضل. هنا رجعت الحوايج اللي كنت déjà كنت سيقت la chambre وكلش، ورجعت يعني الطابيات تاعي على نظافة. شتوك تكونوا ترجعوا في حاجة على نظافة تجيكم تشوفوا يعني خدمتكم تشوفوها. وهنا البنات جيت باش ندور الدورة في الدار، يعني في الدار كنت وحدي هنا، كانت عجوزتي راحت وخلوني يعني في حصلة مع بنتي وشغل، لا بها اللي ما كثرتش الشغل بزاف وما قدرتش نشارك معاكم فوق هكذا اكثر من هكذا كما يقولوا، parce que التصوير يدي وقت كبير، surtout دوكا يعني رمضان ما تلومونيش كي ما نشاركش بزاف حوايج وكلش. لو طولي تخدمي حاجة في ساعة تولي تصوريها في 3 ساعات، تخدميها في 3 ساعات oui. انتوما تشوفوا الفيديو بالك في 10 دقائق، mais المونتاج راح يدي وقت كبير والتصوير يدي وقت اكثر واكثر، يعني تولي تتعب. يعني ال youtubeurs يعني ربي يعاونهم ان شاء الله، surtout نتوما كي ما ديروش j'aime ولا شفتوا يعني التعب اللي انا نتعبوا فيه على جالكم. ماذا بكم ديروا لي j'aime، والله غير راني من قلبي نطلب فيكم باش ديروا لي j'aime. Alors هنا كما قلت لكم خرجت عجوزتي وخلاتني في حصله بين الشغل وبنتي. ما على باليش كيفاش اللي راكم ساكنين وحدكم وعندكم ولاد، ربي يعينكم. يعني والله غير كارثة. هي الجانب تقولوا مليحة ونعيش وحدي la liberté، بصح مع الاولاد يعيشوا مع العباد احسن واحسن واحسن. رايي هذا راي شخصي، mais انا رايي هنا نقول يعيشوا يعني ولادي مع العباد احسن. وهنا البنات هذه القرعة قبل نحكي لكم واش راني ندير قبل ومن بعد نروحوا نكملوا. هذه القرعة تاع Aigle هذه البنات راهي دايرة فيها جافيل، انا كي كملت لي درت فيها جافيل، وبين هذه و Four Express راهي عجبتني Four Express احسن واحسن خير من Aigle. هذه ثاني ننصحكم بها. L'essentiel كي كملت لي ما حبيتش نرميها، كيما على بالكم بلي ما نحب نرمي والو، نحب نعاود كلش، نعاود له يعني الخدمة تاعو. هنا هذه القرعة عاودت درت فيها الجافيل، l'eau de javel، وانا من محبي يعني الرغاوي والحالة، surtout هذو الايامات اللي قبل رمضان. ما على بالش رمضان هذا عبد ولا شغل، l'essentiel نستقبلوه toujours خير على بالكم بالنظافة وكلش. واخيرا لقيت ال produit يعني اللي تخلصت منه في لافابو تاعي من هذاك الكحوليه. كان يعني ما نكذبش عليكم انا كنت غايبة والزوج تاعي اللي لقيتو نظفوه هكذا. Alors ما على باليش دارلو حاجة واسمها روح الملح ولا نايا. نحنا نستعملو هذو les produits، mais ما على باليش exactement واش يستعمل. نسقسيه ونقول لكم، نخليها لكم في les commentaires. Alors les filles هنا بعد ما كملت الدوش وكلش جيت باش نغسل يعني الماعن كانوا غير تاع الفطور، parce que كنت غير انا وبنتي، ما درتش فطور زعما ولا ما درتش الغدا عفوا. كنت حندير حاجة خفيفة خفيفة، واللي هي كانت عندي شوية تاع الدواره، يعني جبتها راهي déjà تذوب، دوكا غير ندوزنها ونتغدى بها parce que بنتي ما تاكل والو والو. وهنا les filles راني غير مع الماعن، شفتو كي تلقاو الماعن غير شوية باك تحبوا تحكوهم الله الله وتفحفحوهم وكلش هكاك. انا لهنا الماعن يعني خرجتهم يشعلوا يشعلوا، ومع الماء والرغاوي الله الله حاله. Alors هنا البنات نروحوا لموضوعنا، يعني في كل وحده راهي تقول عايشه مع دار العائلة وهكا راكي تعاني وراكي. حبيبتي انا اذا راني نعاني راني نعاني انا، واذا راني عايشه متهنيه راني متهنيه انا. شفت واحد ال youtubers مسكينه حتى خرجوها تكري. علاش اي وحده فاتحة قناة لازم تكون وحدها؟ ماشي شرط، ماشي شرط خلاص. انا عندي راحتي، عايشه حياتي normal، انتي راكي عايشت لي حياتي، هذه هي الحاجة اللي راهي مقلقاتك. وحده ما على باليش يا ربي نسيت اسمها، lifestyle ما على باليش واش من youtubers، l'essentiel خرجوها تكري، قالوا لها علاش راكي ساكنة معاهم وعلاش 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 وعلاش. كي تخرج عجوزتك تخليك في حصله، وين ياك تكوني وحدك يا بنادم يا بنادم، فهمي هذه. ما نحبش نهضر في هذه التفاصيل مادام راهي قناتي صغيرة، ان شاء الله بعد ما تكبر ان شاء الله راح نهضر على بزاف تفاصيل ونوضح بزاف نقاط نحي لهم الاسوداد، وان شاء الله نرجعوهم ونسقموهم ان شاء الله. Alors هنا بعد ما كملت الشغل وال ménage وكلش، وريحه الجافير، ريحه الرغاوي، ريحه هذيك الريحة تاع الدواره اللي كنت شاركت شفتوها، يعني جيت هنا باش ننظم روحي ونلتها شوي بروحي. لبست هذه الجبة اللي déjà راكم كنتو شايفينها معايا، درت هكا شوي روايح، مشطت شعري، قمت شوية بروحي شوية برك، ماشي زعما فرفور. وبلا ما ننسى ثانيك بنتي، لبست لها وكلش، parce que كي يجي بابا لازم يلقاها لابسه يخرجها كل عشية، كي يجي من الخدمة الزوج يخرج بنتي هكا باش تفهموها، يعني مش بابا اللي يجي يخرجها، باباها هي. ستيكيتها عادي، لبسها عادي، يعني ماشي زعما. fort fort. ولا راني نشارك معكم ان شاء الله كلش راح تحبوا، نشارك معكم قشها كي تكون خارجه الله الله كيما تحبوا. وهنا البنات ما عليا غير نقول لكم تبقاو بسلامه وتهلاو في رواحتكم، ونحبكم ونموت عليكم، وما تنساونيش في ال j'aime. صحة سلام.